ست بتحط منوم لعيالها في الشاي كل ليله عشان تدخل عشيقها السواق اوضه نوم جوزها. ابنها طالب الطب يكتشف الخيانه، يقتلوه ويرموه في الصحراء. وجوزها المدرس يرجع من الخليج، يذبحوه ويفصلوا راسه في رمضان ويقطعوه جوه الحمام. والصدمه يا جماعه، الام والعشيق يحتفلوا في نفس الاوضه والجسم متقطع جنبهم. اربط الحزام وركز معايا لاخر ثانيه، القصه دي هتطير عقلك حرفيا. المكان اسم شرطه الجيزه. يدخل على ضابط المباحث ست عجوزه فوق ال 80 سنه، ست شكلها مكسور وحزينه وبتعيط بدموع تحرق الحجر. بتستنجد بالظابط وبتصرخ: الحقني يا فندم، ابني الوحيد في خطر. الابن يا جماعه اسمه وجدي وعنده 63 سنه، مدرس رياضيات محترم جدا ومغترب وشغال في الخليج. الام بتقول للظابط والدموع في عينيها: ابني يا فندم جه من السفر من 5 ايام واختفى ومحدش يعرف عنه حاجه. الظابط حاول يهديها وياخد خاطرها: يا حاج اهدي بس، يمكن الطياره اتاخرت، يمكن نزل وراح عند حد من اصحابه او قرايبه. الام يا جماعه هنا ردت بثقه ترعب: لا يا فندم، ابني اتصل بيا مرتين، مره وهو في مطار الخليج قال لي خلاص هركب الطياره، ومره لما نزل مطار القاهره اتصل وقال لي انا وصلت مصر وتعبان وهروح بيتي في فيصل وبكره هاجي افطر معاك. وكان في الوقت ده يا جماعه مر اسبوع على شهر رمضان الكريم. لكن وجدي ما جاش لامه وتليفونه اتقفل تماما. الام ما سكتتش يا جماعه، راحت لبيت ابنها تسال مراته ناديه. ناديه ست عندها 40 سنه، استقبلت الحما ببرود زي التلج يسير الشقه. قالت لها من غير ما ينزل ليها دمعه: وجدي ما جاش مصر اصلا، ولو نزل ما جاليش الشقه، يبقى اكيد اتجوز عليا وراح عند مراته الجديده. لكن ام وجدي كانت حاسه ان الشقه دي فيها سر غريب، كانت عارفه ان ناديه مراته بتكرهها وبينهم مشاكل من زمان. الام بصت للظابط وقالت له جمله هزت المكتب: يا جماعه انا مش مطمنه يا فندم، ناديه مراته ورا اختفاء ابني، اسالوها هي. الشرطه يا جماعه استدعت الزوجه ناديه فورا. ناديه دخلت اسم الشرطه بثبات انفعالي شيطاني، قالت للظابط بكل ثقه: يا باشا حماتي كبرت في السن وخرفت وما بقاش عندها عقل، العيله كلها عارفه انها بتتوهم حاجات ما حصلتش، جوزي راجل صريح ومستحيل ينزل مصر من غير ما يقول لي. الظابط في الاول اعتقد ان كلام الزوجه صح، ترجيح عادي ان ست عندها 80 سنه بتتوهم وتتخيل بسبب شوقها لابنها. لكن خلي بالك من المعلومه دي، الست العجوزه كانت كل يوم الصبح بتيجي تطلع على القسم، تقعد على الكرسي مستنيه الظابط وتعيط وتتحايل عليه: دوروا على ابني مقتول او جراله حاجه. الظابط اللي مسك البلاغ حس بنغزه غريبه في قلبه، نظره الرعب في عين الام العجوزه ما كانتش تمثيل ولا خرا. قال لنفسه: قلبي بيقول لي ان الست دي بتقول الحقيقه وان ابنها فعلا نزل مصر. قرر يصدق احساسه ويتصرف. بعت قوه امنيه يا جماعه فورا لمطار القاهره الدولي، فتحوا دفاتر القادمين من الخليج في اليوم والتاريخ اللي قالت عليه الام. وهنا بقى يا جماعه كانت الصدمه الاولى: اسم وجدي مقيد رسميا جوه كشوفات الوصول بالمطار، يعني وجدي نزل ارض مصر فعلا. يعني الزوجه ناديه كانت بتكذب على المباحث وبترسم تمثيليه. السؤال اللي يطير العقل: وجدي نزل من المطار راح فين؟ وايه اللي جراله بعد ما خرج من المطار؟ بينما يا جماعه الضباط بيدوروا، بتحصل مفاجاه اغرب من الخيال. تجي لهم اشاره امنيه عاجله من اسم تاني في الجيزه، سواق تاكسي راجل طيب وشريف اسمه عبد القادر. دخل الاسم وشايل شنطه سفر صغيره. عبد القادر قال للظابط: يا باشا انا سواق تاكسي من زمان، ومن كام يوم كنت في مطار القاهره، ركبت معايا اسره وصلتهم من المطار لحد منطقه العبور. الراجل صاحب السفر نسي الشنطه دي في العربيه وركبوا ونزل. فتحت الشنطه عشان الاقي رقم او عنوان ارجعها له، لقيت باسورد سفر وفلوس ورسائل باسم راجل اسمه وجدي. سواق التاكسي يا جماعه عبد القادر عمل حاجه جدعه جدا، راح للعنوان المكتوب في الباسورد في الجيزه، لقى الجيران بيقولوا له الناس دول عزلوا من هنا وراحوا العبور من اكتر من سنه. راح لمجله وصحيفه مشهوره ينشر الاعلان عشان صاحبها يشوفها، رفض. فقرر ينزل على اسم الشرطه ويسلم الشنطه بنفسه عشان الشرطه توصل للراجل. الضابط يا جماعه اول ما مسك الشنطه وشاف اسم وجدي عينه وسعت من الصدمه. جابوا المكتب فورا وسالوا بتكتم شديد: قول لي يا عبد القادر، مين بالظبط اللي ركب معاك في التاكسي من المطار؟ عبد القادر قال بثقه وبساطه: ركب معايا الراجل صاحب الباسورد وجدي، ومعاه مراته الست دي وبنته وشاب تاني كان معاه. ركز معايا في النقطه دي كويس جدا. ناديه قالت ان جوزها ما نزلش مصر اصلا، وسواق التاكسي بياكد انه نزل المطار واخد ناديه وبنتها وشاب تاني معاه في التاكسي للعبور. الضابط امر فورا بفرض رقابه امنيه ومخبرين سريين حوالين شقه ناديه في العبور، واستدعى الزوجه ناديه وبنتها سماح فورا للاسم. دخلت ناديه بكل جبروت وثقه، فاكره انها اذكى من جهاز الشرطه. وفجاه يا جماعه الضابط فتح الباب ودخل عليها سواق التاكسي عبد القادر. اول ما ناديه شافت عبد القادر واقف قدامها وشها جاب الوان وجسمها اتخشي. الضابط سال السواق: هي دي الست اللي ركبت معاك من المطار؟ السواق بص لها وقال بثقه: يا جماعه ايوه يا باشا، هي ديت بالظبط، وبنتها كانت قاعده جنبها. ناديه حاولت تتماسك وتصرخ: انا ما شفتش الراجل ده قبل كده، ده كذاب. الضابط بص لها ببرود وقال لها: طب فين ابنك الكبير سامح الطالب في كليه الطب؟ ناديه ردت وهي بتترعش: سامح سافر العراق يدور على شغل وساب مصر. الضابط كان عارف يا جماعه انها بتكذب في كل كلمه، امر بحبس ناديه في اوضه لوحدها، ودخل بنتها سماح اللي كانت بره في الممر بتموت من الخوف وبتترعش. سماح كانت بنت صغيره مش حمل تحقيقات ولا سجون. الضابط قعد قدامها وقال لها بنبره حزم: احنا عرفنا كل حاجه، ووالدتك المحبوسه جوه كذبت في كل كلمه، لو ما اعترفتيش دلوقتي بالحقيقه هتتساقي معاهم في مشنقه الاعدام. وهنا سماح اتنفضت يا جماعه وانهارت تماما وقعدت تصرخ وتعيط، وقالت السر الدموي المرعب
المرعب اللي كان مستخبي جوه الشقه. سماح بدات تحكي والكلام يخرج منها زي السم. قالت امي على علاقه غير شرعيه بسواق تاكسي اسمه احمد فرغلي. امي اقنعت ابويا وجدي من فتره يشتري عربيه ويحولها تاكسي عشان العشيق يشتغل عليه، وكانت الحجه ان التاكسي يدخل لنا فلوس واحمد يجي يحاسب امي كل يوم بالليل. لكن الحقيقه المرعبه يا جماعه، احمد فرغلي كان بيمشي السهره جوه اوضه نوم الزوج وجدي. سماح قالت امي كانت كل ليله تعمل كوبايتين شاي وتحط فيهم ماده منومه جديده، تديهم لي ليا ولاخويا سامح طالب الطب عشان ننام ومستحيل نصحى، وتدخل عشائها الشقه يقضوا السهره جوه اوضه النوم. لكن اللي حصل بعد كده يا جماعه قلب الدنيا. سامح اخوها طالب الطب بدا يشك ان الشاي ده فيه حاجه مش طبيعيه، بيصحى كل يوم الصبح دماغه تقيله وجسمه مكسر. وفي ليله من الليالي قرر سامح ما يشربش الشاي، اخد الكوبايه ودخل اوضته ودلقها في الميه وعمل نفسه نايم وغرقان في النوم. سامح استنى لحد ما الساعه جت 2 بالليل والاكل والشاي اتعمل، اما اتسحب من اوضته على طرف صوابعه وفتح باب اوضه نوم ابوه. وهنا كانت الصدمه اللي تطير عقل اي ابن. لقى امه ناديه جوه الاوضه في حضن عشيقها احمد فرغلي سواق التاكس. سامح اتجنن من البشاعه والخيانه وهجم على العشيق يضربه بكل قوته، لكن العشيق احمد فرغلي كان راجل ضخم وعضلات وسواق تاكسي شديد. قام بسرعه من على السرير ومسك سامح من رقبته بكل قسوه وقعد يخنق فيه. سامح كان بيتعصر وبيحاول يرفص ويصرخ، والام ناديه واقفه تتفرج على ابنها البكري وطالب الطب وهو بيتخنق من عشيقها. ولا اتحركت ولا نادت ولا حاولت تخلص ابنها، فضل خنقه لحد ما مات وقطع النفس تمام. والابشع من ده كله يا جماعه، اخته سماح كانت صاحيه وشافت الجريمه كامله من ورا الباب. ناديه الام دخلت على بنتها المذعوره وقالت لها بجبروت لو فتحتي بقك بكلمه هنعمل فيكي زي ما عملنا في اخوكي سام، ابوكي كده كده مسافر بره، ولو اتكلمتي هتروحي في داهيه معايا. واخدوا جسم الابن الدكتور وحطوها في شنطه التاكسي بالليل وراحوا دفنوه في منطقه صحراويه مقطوعه في طريق العبور. مرت ايام يا جماعه وفجاه الاستاذ وجدي كلمهم من الخليج وقال لهم انا نازل مصر مفاجاه عشان افطر معاكم في شهر رمضان. ناديه والعشيق اتخضوا لكنهم خططوا فورا للجريمه الثانيه. راحوا استقبلوه في المطار بالتاكسي هي والعشيق احمد فرغلي. وجدي نزل من المطار فرحان وركب معاهم التاكسي ونسي الشنطه الصغيره في العربيه. اول ما وصلوا البيت سال بلهفه فين سامح ابني الكبير؟ ناديه ردت بثبات شيطاني سامح جاله عقد عمل في العراق وسافر فجاه. وجدي استغرب ازاي يسافر من غير ما يقول له، لكنه صدق وروح معاهم الشقه. حضرت له ناديه اكل الفطار، وبعد الفطار عملت له كوبايه الشاي المشهور، بس المره دي حطت فيها جرعه منوم مضاعفه عشان يروح في غيبوبه كامله. وجدي شرب الشاي ووقع على السرير مش حاسس بالدنيا. سماح البنت صحيت قبل وقت السحور على اصوات خبط وحشرجه مرعبه طالعه من الحمام. جريت تفتح الباب وشافت منظر يجنن اي بني ادم. امها ناديه والعشيق احمد فرغلي ماسكين ساطور وسكينه كبيره ودابحين الاستاذ وجدي جوه البانيو وفاضلين يفصلوا راسه عن جسمه تمام. الدم مغرق الحمام والبانيو بالكامل. العشيق احمد فرغلي مسك راس وجدي وحطها في كيس اسود وقال لناديه ببرود انا هروح الصحراء ادفن الراس دي جنب جثه ابنك سام، على ما ارجع تكوني قطعتي باقي الجسم اجزاء صغيره عشان نعرف نخرج بيها. ناديه بكل قسوه وغل جرت جسم جوزها اللي مقطوع الراس وقعدت تقطع في دراعاته ورجليه بالساطور والسكينه جوه الحمام. وبنتها سماح واقفه بره بتعيط وتصرخ وناديه تطلع تضربها وتهددها بالموت. العشيق يا جماعه رجع من الصحراء بعد ما دفن راس الاستاذ وجدي، كمل هو وناديه تقطيع باقي الاجزاء الكبيره من الجسم وجرها في 5 اكياس بلاستيك. ولما خلصوا تقطيع والاكياس مرميه في ارضيه الحمام غرقانه دم، عملوا تصرف يبين انهم مش بني ادمين. دخلت ناديه واحمد العشيق اوضه النوم وقفلوا الباب على نفسهم عشان يحتفلوا بنجاح الجريمه والخلاص من الزوج والابن. والاكياس اللي مليانه باجزاء الزوج المذبوح مرميه جنبهم في الشقه. تاني يوم الصبح يا جماعه العشيق اخذ الاكياس ونزل بيها في التاكسي وراح دفنها في نفس المنطقه الصحراويه، وافتكروا انهم عملوا الجريمه الكامله وان محدش هيعرف حاجه. الشرطه يا جماعه قبضت فورا على العشيق احمد فرغلي بناء على اعترافات البنت. احمد فرغلي انهار واعترف بكل حاجه وعرف المباحث مكان القبر المزدوج في الصحراء. طلعوا جسم الابن الدكتور واجزاء الاب المذبوح المقطوع الراس. لكن الصدمه الكبيره يا جماعه كانت في التحقيقات مع ناديه. ناديه اعترفت بجرائمها لكنها قالت جمله هزت النيابه والمحكمه. قالت انا عملت كده انتقام من وجدي اللي دمر طفولتي وحياتي من 25 سنه. ايه السر اللي حصل من 25 سنه؟ سنه 1960 ناديه كانت طفله عندها 15 سنه بتدرس في المدرسه الثانويه، وكان الاستاذ وجدي هو مدرس الرياضيات بتاعها بيديها درس خصوصي، وكان اكبر منها ب 20 سنه كامله. وجدي استغل طفولتها وبراءتها واعتدى عليها جنسيا جوه المدرسه قبل امتحان الرياضيات. البنت الطفله حملت منه في السر. اهل ناديه لما عرفوا بالفضايح بدل ما يبلغوا عنه ويحبسوه جبروها تتجوز الراجل اللي اعتدى عليها وهي طفله 15 سنه عشان يسطروا على الفضيحه. ولما خلفت الطفل الاول وهي قصر في السر، اهلها اخذوا الطفل الرضيع من حضنها وقتلوه فورا ودفنوه عشان الناس ما تقولش حملت بسرعه. ناديه كبرت وعاشت 25 سنه شايله كره وغل وسواد جوه قلبها ضد وجد. كانت شايفاه الراجل المغتصب اللي دمر طفولتها واجبرها تعيش معاه. ولما كبرت وهي في قمه شبابها وهو بقى راجل عجوز، قررت تنتقم منه ومن ابنها الدكتور اللي كان شبه ابوه في كل حاجه. لكن طبعا الانتقام بالقسوه دي والدم ده ملوش اي مبرر. وبعد محاكمه تاريخيه هزت الراي
بشكل عام في مصر كلها يا جماعه. اصدرت محكمه جنايات الجيزه حكمها الرادع والاخير، الاعدام شنقا حتى الموت للزوجه ناديه واللي عاشقها احمد فرغلي، والسجن 10 سنين للبنت سماح للتستر على المذبحه، عشان هنا تنتهي ابشع قصه خيانه وانتقام شهدتها مصر. القضيه دي يا جماعه من اغرب وابشع القضايا اللي ممكن تسمعها في حياتك. سؤالي ليك دلوقتي ولازم تجاوبني عليه بصراحه، هل ناديه ضحيه مدرس استغل طفولتها واهل دمروا حياتها فتستاهل جزء من التعاطف، ولا هي مجرمه وشطانه تستاهل الاعدام 100 مره لانها قتلت ابنها وجوزها بدم بارد؟ سيب لي رايك فورا في التعليقات تحت، انا بقرا كل تعليقاتكم بنفسي. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك دايما القضايا اول باول. اشوفكم الفيديو اللي جاي وسلام.